السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو حكمل معاكم الدرس الثاني من دروس الوحدة الثالثة لكتاب الإنجليزي الصف الأول الثانوي الفصل الدراسي الثاني. وقبل ما أبدأ بالفيديو بتمنى من كل اللي بيشاهد الفيديو أنه ينزل أسفل الفيديو ويشترك معايا في القناة. ونبدأ بسم الله بنمبر 3 وهو grammar وهي القاعدة. قاعدتنا اليوم تتحدث عن preposition plus gerund. preposition تعني حروف جر بالإضافة إلى الجيرند. وماذا نعني بالجيرند؟ الجيرند هو كل فعل أضيف إليه ing. إذن الجيرند هو عبارة عن فعل أضفنا إليه ing فتحول إلى اسم. يعني مثلا الفعل read يعني يقرأ هو فعل، إذا أضفنا إليه ing أصبح reading، وreading هي هنا اسم تعني القراءة. Prepositions can be followed by nouns, pronouns or gerunds. حروف الجر يتبعها إما أسماء أو ضمائر أو الجيرند اللي شرحته الآن. I apologized to Ellison. أنا اعتذرت لإليسون. هنا حرف الجر to تبعه اسم noun. إليسون هو اسم. الجملة الثانية I apologized to her. أنا اعتذرت إليها. هنا her جاء بعد ال preposition وهو pronoun ضمير. الجملة الثالثة I apologized for forgetting her graduation day. أنا اعتذرت لنسيان يوم تخرجها. for الpreposition حرف الجر تبعه ماذا؟ تبعه gerund وهو الفعل forget أضفنا إليه ing. Some verbs are usually followed by certain prepositions. هنا بقولنا أنه في بعض الأفعال عادة ما يتبعها حروف جر معينة. هذه الأفعال كل فعل يتبعه حرف جر معين يجب علينا حفظها. يعني مثلا الفعل الأول I apologize for arriving late. هنا الفعل apologize ويعني أعتذر يتبعه preposition for. أنا أعتذر لوصولي متأخرا. I look forward to meeting you personally. أنا أتطلع لمقابلتك شخصيا. هنا الفعل look forward يتبعها دائما preposition to. I'm thinking of moving to a new house soon. أنا أفكر في الانتقال إلى منزل جديد قريبا. إذن هنا بعد thinking دائما preposition الذي يأتي مع thinking هو of. I'm dreaming of going on vacation. أنا أحلم في الذهاب بعطلة. هنا أيضا بعد dreaming يأتي preposition of. I decided against wearing a uniform. أنا قررت ضد لبس الزي. أيضا هنا decided تأتي معها دائما against. I insist on paying for our lunch. أنا أصريت على دفع الغداء. هنا أيضا insist تأتي دائما معها on. I succeeded in getting into college. أنا نجحت في الدخول إلى الكلية. أيضا succeeded تأتي معها دائما in. I asked about applying for a job. أنا سألت عن طلب العمل. هنا أيضا asked تأتي معها دائما about. إذن هناك حروف جر دائما تأتي مع أفعال معينة، ونلاحظ أن الأفعال بعد حروف الجر هذه دائما تأتي مضاف إليها ing.
Some adjectives are followed by certain prepositions. أيضا هناك بعض الصفات يأتي بعدها حروف جر معينة، مثل ماذا؟ I am tired of waiting for an answer. أنا متعبة لانتظاري للإجابة. إذن هنا tired جاءت صفة لي أنا، وجاء ال preposition بعدها أو حرف الجر هو of الذي دائما يأتي معها. هنا I am used to having coffee at breakfast. أنا معتادة على شرب القهوة مع الفطور. هنا used دائما يأتي معها ال preposition to، وأيضا نلاحظ وجود ing للفعل الذي يليها. ننتقل إلى القسم الثاني من القاعدة، وهي although, even though, in spite of. although و even though و in spite of جميعها لها معنى واحد، وهو بالرغم من. although, even though and in spite of have similar meaning، يعني لديهم معنى متشابه. although and even though introduce a clause that has a subject and a verb. ولكن ما الفرق بينهم؟ أن although و even though تكون في بداية العبارة وبعدها يأتي الفاعل أو ضمير الفاعل والفعل. أما in spite of is followed by a noun or gerund. أما in spite of يأتي بعدها إما اسم أو gerund وهو الفعل المضاف إليه ing. although it rained، يعني هنا جاءت although وتعني بالرغم من، بعدين جاء ضمير الفاعل it وبعدها الفعل rained، يعني بالرغم من أنها تمطر. we enjoyed the vacation، نحن استمتعنا بالعطلة. even though I was tired I couldn't sleep. إذن بعد even though أيضا جاء ضمير الفاعل I وبعده الفعل was tired، بالرغم من أنني كنت متعبة لم أستطع النوم. أما in spite of يأتي بعدها اسم أو gerund. هنا المثال in spite of the traffic، بالرغم من الازدحام I arrived on time، أنا وصلت على الوقت. He went to school in spite of being sick، هو ذهب إلى المدرسة بالرغم من كونه مريضا. إذن هذا الفرق ما بين although و even though و in spite of. ننتقل إلى القسم الثالث من القاعدة. هنا لدينا as soon as و when. These conjunctions of time are not followed by future forms of verbs, even though the verbs tell us about future time. The present is used instead. يعني هنا بقولنا هذه الروابط والتي تدل على الوقت اللي هي as soon as و when تعني حينما، ودائما لا يتبع المستقبل أو صورة المستقبل للفعل، بالرغم من أن الفعل فيها يدل أو يخبرنا عن المستقبل، ولكن دائما يكون بعدها الفعل في زمن المضارع. نشوف المثال. I will tell you as soon as I know. أنا سوف أخبرك حالما أو حينما أنا أعرف أو أنا أعلم. هنا جاءت as soon as بعدها الفعل في زمن المضارع، مع أنه يدل على المستقبل، حينما أعرف في المستقبل. I'll call you when I arrive. أنا سوف أتصل بك عندما أو حينما أصل. هنا أيضا يدل على المستقبل لكنه جاء في زمن المضارع. I arrive زمن مضارع بسيط. إذن بعد when و as soon as
يأتي الفعل في زمن المضارع البسيط وليس المستقبل. القسم الأخير من القاعدة لدينا so وبعدها يأتي that أو ممكن أن لا نكتبها. هنا so تأتي لتخبرنا عن النتيجة، حدث حصل ونتيجته هذا الشيء. Use so with an adjective or with many, much, few or little to express result or degree. نستخدم so مع الصفة مثل هنا صفة loud عالي، أو مع كلمات many كثيرا، much أيضا كثيرا، لكن many مع المعدود وmuch مع غير المعدود، few قليلا مع المعدود ولittle قليلا مع الغير معدود. لماذا؟ لنعبر عن إما النتيجة أو الدرجة، درجة هذا الشيء. المثال يقول The noise was so loud. الإزعاج كان جدا عالي. هنا so جاء بعدها صفة، loud هي صفة. That تأتي. إذن الآن سنتحدث عن النتيجة. We could hardly hear ourselves talk. النتيجة أنه كنا من الصعب أن نسمع حديث بعضنا البعض. There were so many cars. كان هناك العديد، جاءت بعد so many. كان هناك الكثير من السيارات. That إذن الآن سنقول النتيجة We couldn't find a place to park. لم نستطع إيجاد مكان نصف به. إذن بعد so يأتي إما صفة أو هذه الكلمات لتعطينا معنى النتيجة أو الدرجة. ممكن أن نكتب that وممكن أن نلغيها من الجملة. Read each example in the grammar section. Find sentences in the emails that are similar and underline them. يعني هنا مطلوب منا أن نقرأ جميع الأمثلة الموجودة في الجرامر هذه القاعدة، وبعد ذلك نعود إلى الإيميلات في الدرس الأول ونضع خطا تحت كل قاعدة من هذه القاعدات. طيب، ننتقل إلى فقرة A. Complete the sentences with although or in spite of. أكمل هذه الجمل إما باستخدام although أو in spite of. جميعهم معناها بالرغم من، ولكن الفرق أن although يأتي بعدها كما ذكرت subject الفاعل أو ضمير الفاعل والفعل، أما in spite of يأتي بعدها الاسم أو الجيرند. طيب، هنا فراغ her busy schedule. Maya always remembers her friends' events. بالرغم من جدولها المشغول، مايا دائما تتذكر مناسبات أصدقائها. هنا سنضع in spite of. لماذا؟ لأنه لم يأتي فاعل أو ضمير الفاعل بل جاء اسم. Although Steve هو الفاعل، had هو الفعل، إذن سنضع although. Steve had all the right qualifications. He wasn't chosen for the job. بالرغم من أن ستيف لديه كل المميزات الصحيحة لم يتم اختياره للعمل. Our team lost the game although we played much better than the other team. فريقنا خسر المباراة بالرغم من أننا جاء we وهي الفاعل وبعدها الفعل played. إذن سنكتب although من أننا كنا أفضل من الفريق الآخر. We had a really good time at the beach in spite of the cloudy weather. لقد قضينا وقتا جيدا على الشاطئ بالرغم من ماذا؟ الطقس الغائم. إذن هنا جاء اسم الغائم، إذن سنضع in spite of. Although she has Russian last name,
She was actually born in Canada. بالرغم من أن هي لديها لقب روسي، هي حقيقة ولدت في كندا. إذن هنا جاء الفاعل والفعل، إذن سنستخدم although. ننتقل إلى الصفحة التالية. فقرة B. Use the following words to complete the paragraph. استخدم الكلمات الآتية لتكمل هذا النص. لدينا although بالرغم من، as soon as حينما، because بسبب، but لكن، during خلال، in spite of بالرغم من. هنا سنتحدث عن the telegraph system نظام التلغراف. In 1830 an American Joseph Henry 1797-1878 demonstrated the potential of William Surgeon's invention, the electromagnet, for long-distance communication. But it was Samuel Morse who was able to invent a telegraph system that was practical and commercially feasible. During 1835, Morse was a professor of arts and design at New York University when he proved that signals could be transmitted by wire. The system was received rather indifferently in 1838, in spite of an impressive public demonstration. Although Morse and his associates were eager to set up an experimental line, funding was not approved until a few years later. So, as soon as Congress approved a funding of $30,000, the construction of a line started between Washington and Baltimore. Samuel Morse and his associates managed to raise private funds and extended their line to Philadelphia and New York. Telegraph companies started functioning in different parts of the United States. Because of this, Western Union soon joined, dispatching telegraphs by train. Eventually, telegraph systems were set up all over the world. It was the beginning of a new era in communication. ننتقل إلى فقرة C. Match the two parts of the sentences about an outing. يعني علينا أن نصل ما بين الجزئين من الجملة مع النتيجة الخاصة بها. Number 1. There was so much traffic on the road. هناك الكثير من الازدحام في الطريق. ماذا ستكون النتيجة؟ B. It took hours to get to the beach. أخذ منا ساعات لنصل إلى الشاطئ. Number 2. The picnic spot was so crowded. نقطة التنزه كانت جدا مزدحمة. ما هي النتيجة؟ E. We weren't able to find a good place to sit. لم نكن بمقدورنا أن نجد مكانا جيدا نجلس فيه. Number 3. The water was so cold. الماء كانت جدا باردة. ما هي النتيجة؟ A. We weren't able to swim. لم نستطع أن نسبح. Number 4. There were so many mosquitoes. كان هناك الكثير من الحشرات. النتيجة F. The children were bitten all over. الأطفال قرصوا في أجسامهم. Number 5. The beach was so noisy. كان الشاطئ مزعج جدا. النتيجة D. I got a headache. أصبت بصداع. Number 6. We were all so tired in the evening. كنا جميعا متعبين في المساء. النتيجة We went straight to bed. ذهبنا على طول على السرير. ننتقل إلى فقرة D.
Complete the sentences about yourself. أكملوا هذه الجمل عن أنفسكم. Then compare with a partner. وقارنوا مع أصدقائكم. هنا لدينا الجملة الأولى محلولة. I am thinking of. أنا أفكر في ماذا؟ Studying in a foreign country. أن أتعلم في دولة أجنبية. إذن هنا thinking جاء معها preposition of. Number 1. I am interested in. أنا مستمتع في ماذا؟ Sport, especially football. استمتع بالرياضة خصوصا كرة القدم. Number 2. I am excited about. Excited دائما تأتي معها about learning English language. بتعلم اللغة الإنجليزية. Number 3. I am thinking of. دائما thinking تأتي معها of. أنا أفكر في ماذا؟ Traveling abroad. في السفر للخارج. I am looking forward to passing my final exam. أنا أتطلع لنجاح في امتحان النهائي. I am not used to. أنا لست معتادا على traveling for 10 hours. على السفر لمدة 10 ساعات. I am tired of. أنا متعب من writing my homework. كتابتي للواجب. I apologized to my friend for arriving late. هنا دائما apologize تأتي معها for. أنا اعتذرت لقدومي متأخرة. اعتذرت لمن؟ لصديقتي. I am not capable of acting. أنا لست قادرا على العمل. هنا capable دائما تأتي معها of. لم تذكر في القاعدة ولكن علينا أن نعرف أن capable تأتي معها of. I am used to staying awake until midnight. أنا اعتدت على البقاء مستيقظا حتى منتصف الليل. I decided against disturbing my neighbors. أنا قررت عدم إزعاج جيراني. إذن علينا أن نعرف كل فعل ما هو البروبوزيشن أو حرف الجر الذي يأتي معه. وبانتهاء هذا التمرين أكون قد انتهيت من شرح درس القاعدة. إذا عجبكم الفيديو واستفدتم منه انزلوا أسفل الفيديو واضغطوا على زر اللايك. لا تنسوا أن تشتركوا معي في القناة وتفعلوا جرس التنبيه. وشكرا.